زمان من 500 سنة كان رسام الخرائط بيعتقدوا ان ولاية كاليفورنيا جزيرة، والاطباء كانوا معتقدين انك لما تفتح ذراع انسان وتخليه ينزف ده بيشفيه من المرض، والعلماء كانوا معتقدين ان النار مصنوعة من مصدر اسمه مصدر اللهب، والفلكيين واحنا كنا مقتنعين من وقت مش بعيد ان الشمس بتدور حوالين الارض، لحد ما كل المعتقدات ديت اتغيرت. فلو فعلا المعتقدات ديت كانت خاطئة فكل معتقداتك اللي في دماغك ديت خاطئة وقابلة للشك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا إسلام أسامة وأنت تتفرج على قناة فهمني. فكرة القناة إن أنا أقرأ كتاب وأفهمه بحيث إن أنا أوصل لك تجربة أشخاص وسط مكانة معينة وبيحاولوا يسهلوا عليك الطريق، فلو حابب تستفاد اشترك في القناة. الفصل السادس يا صديقي من كتاب فن اللامبالاة للكاتب الرائع مارك مانسون. اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت على إنك في اختيار دائم، فلو ما شفتش الحلقة فايتك كتير. والحلقة دي يا صديقي هتفهم فيها إن معتقداتك اللي أنت مصدقها وشايف إن ما ينفعش حد يناقشك فيها هي في الحقيقة خاطئة، وهثبت لك كلام. فحضر كوب قهوة وصلي على النبي وندخل فيلم فيه. بيقول لك مارك: وانا صغير كنت فاكر اخويا عنده ممر سري في بيت جدتنا، كنت بشوفه بيدخل الحمام وبعدها على طول بلاقيه بره الشقه. عملها ازاي دي؟ ملحوظه: الحمام فيه شباك يا صديقي. وبرده كان بيظن ان صديقه اسرته وهم رايحين في زياره الى جبل واشنطن بيستخدموا آلة الزمن اللي بترجعهم لعصر الديناصورات، وانا وانت يا صديقي كنا بنغطي جسمنا كله واحنا نايمين عشان كنا خايفين ان حاجه تدخل لنا من تحت البطانيه. قال ايه؟ مفيش حاجه هتخش يعني. انا معرفش الكلام ده حصل معاك ولا لا، بس بعد فتره اكتشفنا ان احنا كنا مخطئين، بدليل انك لو بصيت لطفولتك هتضحك عليها وهتقول ازاي انا كنت كده. بس عارف اخطائك اللي انت بتقع فيها دي هي سبب في تحسن حياتك للافضل، لانك لما بتغلط بتتعلم من الغلط دوت فبتقل اخطائك تدريجيا. فاكر انت لما قلت لك موضوع خبطه الترابيزه لما تكون ماشي في البيت في امان الله وهوب رجلك تتخبط في الترابيزه؟ ده بيعلمك ان المره الجايه هتاخد بالك، ومش معنى كده انك مش هتتخبط تاني، لا هتتخبط بس بمعدلات اقل. فتعلمنا ده بيخليك دايما تقترب للحقيقه والكمال من غير ما توصل ليه. فما تفكرش انك ما بتغلطش وانك صح دايما، لازم تشكك في مفاهيمك. ولو فكرت انك صح وانك معاك الحق في كل حاجه فده لان دماغك مصوره لك كده. زي ما انت مقتنع دلوقتي ان ابوك وامك ما بيحبكش وبيحبوا اخواتك اكتر منك، مع ان مفيش كده ودماغك اللي مفهماك ده. وحتى ما بتحاولش تشوف الحقيقه ايه، او يكون في شغلك وانت شايف انك تستحق ترقيه بس ما بتقولش لانك خايف ان يقولوا لك لا، ومفكر ومقتنع ان طلبك ده هيترفض. طب ما تحاول، مش ممكن ما يترفضش وتلاقي ان دماغك هي اللي مصوره لك كده. عارف ليه؟ لان عقلنا ده هو اكبر مخترع للقصص وبيخليك تقتنع انها حقيقه وتصدقها. في تجربه اتعملت لمجموعه من الاشخاص، حطوا كل واحد في غرفه ومعاه لمبه ومفتاح، كل ما تضغط على المفتاح تقيد اللمبه، وكل ما تقيد هتجمع نقاط، والفكره انك تجمع اكبر عدد من النقاط عشان تفوز. فجربوا، ضغطوا على المفتاح اول مره اللمبه نورت فالحمد لله اول نقطه، ضغطوا تاني فاللمبه ما نورتش. فقالوا كده ان الفكره مش في ضغط الزراير بس، فكل واحد فيهم قعد يفكر ويخترع، لدرجه ان في منهم اللي قال ان المشكله في المكان اللي انا قاعد فيه، فبدا يتحرك وبعدين يضغط الزرار فاللمبه تنور. وواحد تاني فكر ان لازم يلمس حاجه معينه وبعدين يضغط الزرار فاللمبه تنور. وفي واحده في النهايه لقوها بتنهج ومرهقه جدا، وده لانها كانت بتنط كذا مره عشان تلمس السقف وبعدين تضغط المفتاح فاللمبه تنور، وشافت ان ده هو السبيل عشان تحصل على النقاط عشان تفوز. والحقيقه يا صديقي ان اللمبه كانت بتنور عشوائي وما كانش ليها اي علاقه بالمفتاح، والحاجات اللي عملوها دي كلها ملهاش اي لازمه، بس عقلنا اخترع القصه والحركات وصدقها. فهمت ليه اني بقول لك انك لازم تشكك في المفاهيم اللي عندك وما تخليهاش تسوقك؟ مش ممكن تكون غلط، ممكن تكون صح، فخلي دايما افكارك قابله للنقاش. وتعالى افهمك ازاي. دماغك بتربط الاحداث ببعضها وهي آلات للمعنى. تقابل شخص لاول مره ولما تتكلم معاه تلاقي اسلوبه كويس وكلامه حلو، فدماغك تربط ان ده شخص كويس وطيب، مع انه ممكن يكون عكس كده وانت لسه معرفتوش. صدق المثل اللي يقولك تعرف الشخص ده؟ اعرفه. عاشرته؟ لا، يبقى ما تعرفوش. فهتلاقي دماغك بتربط الاحداث اللي حواليك اللي انت مصدقها او مش مصدقها، وده عشان تفهم البيئه المحيطه بيك. وده بيبين لنا ان لما يكون علاقتك بيا كويسه بيجي في دماغك كل الذكريات الحلوه معايا، ولما بيحصل العكس الذكريات الحلوه بتتمسح ويظهر كل الذكريات السيئه. واخبار المتجوزين ايه؟ وزي ما بيحصل على السوشيال ميديا دلوقتي، ممكن يكون في داعيه كويس جدا ومتقي ربنا، واول ما يحصل ليه سقطه او زله هوب الدنيا بتتقلب عليه، كاننا مش بشر وممكن نغلط فما نعلقش لبعضنا المشنقه. خلاص هو غلط واعترف بذنبه واعتذر، فياريت ما نقفش لبعضنا على الواحد. وده
اللي بيخلينا مخطئين، لان تركيزنا منصب على الحاجه الوحشه اللي عملها واللي قالها، ونسيب بقى اي حاجه حلوه تانية. ولما تيجي تبص لها من ناحيه تانية هتلاقي ان شعوري تجاه نفسي باحسن حاجه وان مفيش اطيب مني ده هيخليني البس في الحيط، وممكن اتسبب في اذى حد تاني، لان كل حاجه هعملها هلاقي لها مبرر يطلعني ان شخص كويس. وهنروح بعيد ليه؟ عمرك شفت مجرم قتل او بيأذي حد حاسس بالذنب؟ بالعكس هتلاقيه عنده مبرر باللي بيعمله، وان الشخص اللي اذاه يستاهل اللي حصل. فلو مش هتلوم نفسك وتحاول تعدلها صدقني هتخسر كتير، لان ده هيوجهك ان عندك يقين في نفسك، وده بيظهر كتير في الشغل. تلاقي حد شايف نفسه ان افضل واحد يشتغل وان المفروض ياخد مرتب اعلى من كده، ومهما خد مش هيحس بارتياح، لانه دايما بيشوف اللي حواليه، مين اللي اترقى، مين اللي بياخد مرتب اعلى منه. فالسعي لليقين يولد قدر اكبر واسوأ من اللا يقين. شفت انت لما تحمد ربنا على اللي في ايدك، نزل لك مرتب الحمد لله على اللي نزل، جالك ترقيه او ما جالكش الحمد لله، حصل لي اي حاجه في حياتي سواء حلوه او وحشه يبقى الحمد لله. ما تننيش حاطط في دماغي اللي حواليا اترقى ازاي، مرتبه كام، عايش ازاي، كل ده سببه انك عايز توصل لليقين. قليل قوي اللي عنده حته اللا يقين. الفكره اللي بحاول اوصلها لك ان احنا مش ملايكه وما بنغلطش، لا بنغلط، فدايما نحاول نراجع نفسنا ونشكك ولو 1% من اقتناعات، صدقني هتفرق معاك كتير. ومن هنا انتهت حلقتنا، ومستنيك في الحلقه اللي جايه واللي هتعرف فيها ان الفشل هو طريقك للتقدم. ما تنساش بقى تشوف الفيديوهات اللي فاتت والفيديوهات اللي جايه لعلك تنتفع بها وتفيد غيرك. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.